اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مبروكه، يدخل علينا عليكم ان شاء الله هذا الشهر المبارك بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، وعليكم وعلى الوليدات ديالكم وعلى جميع العائلات ديالكم. ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. خصيصا هذا الفيديو هذا درتو للدراري الصغار والبنيتات الصغار. اللي عنده شي وليدات الله يخليهم ليه، اللي عنده شي بنيتات الله يخليهم ليه. وما عليا الا دائما كنوجد لكم الجديد. بالنسبة لهذا الفيديو هذا، بالنسبة للحويجات اللي انا صورت لكم هذا الفيديو هذا، راه بالنسبة للاعمار من السنة الاولى، من عام حتى 16 سنه. اللي خصاتو شي حاجة مرحبا به. عند واحد الاخ والصديق كيف ما كتشوفوا راه عنده جميع الملابس بالنسبة للاطفال، البنات والاولاد وبنات. وكنتمنى من الله ان شاء الله يعجبكم يا ربي هذا الفيديو هذا. كنشكركم بزاف بزاف على المشاهده. ما تنساوش les likes، ما تنساوش ال partage، ما تنساوش ال commentaire. اي واحد خصاتو شي حاجة مرحبا به، خلي لي في commentaire، ومن بعد ان شاء الله غادي نخلي لي نمره التليفون ديال السيد يتواصل معاه وعيط له، سولوا على les tailles اللي عنده، اي حاجة بغا راه موجودة عنده. وكنشكركم بزاف بزاف دائما، والله يعاونكم، ونتلاقى معكم في فيديو جديد. الله يعاونكم والله ييسر الامور جميع. عواشركم مبروكه. انا عندي الحمار، عندي البرونه، عطيني ال rose ولا ال gris. كاين جوج دراهم نحبس فيك هنا. كاين جوج دراهم نحبس فيك هنا. كاين جوج دراهم نحبس فيك هنا. ما درناش. في عندك شي كرسي؟ غادي تبقى دايرة هي ال rose عافاك. نعم هذيك ال rose. شحال السؤال صاحبي؟ هذه الجملة هذه بشحال؟ دابا نقلب فوق ونحيدو. الجملة. خيط معاه ولا حيد. شحال هادي؟ هادي شحال؟ هذا اللي فيه. هادي فيهم ها؟ لا قلت انا قلت ثلاثة. كاين جوج دراهم نحبس فيك هنا. كاين جوج دراهم نحبس فيك هنا. كاين جوج دراهم نحبس فيك هنا. كاين جوج دراهم نحبس فيك هنا.